شكرا نقاط على الحفل أو التعاون أو المؤتمر اللي ما أدري شنو أسميه العجيب. حصة كذا مرة كلمتني إني أشارك ضمن فعاليات نقاط، بس المرة هذه أول مرة. ليش؟ لأن دائما عندي هذا الخوف، شو أقول؟ شنو ممكن أقدم جديد مختلف وبنفس الوقت فرح؟ ما بس أتكلم أي كلام عن أي موضوع. فآخر مرة اللي هي الحين كلمت حصة، قلت لها حصة ما ايش اتكلم عنه، عطوني ساعدوني شنو اقدر اسوي؟ كانت تقول لي فرح، قالت لي جمله خلتني اصفن اسكت. قالت لي فرح تكلمي عن شغلك، ترى احنا نعتبرك مارثا ستوارت الخليج. ليش سكت وصفنت؟ لان قبل تقريبا 3 أو 4 سنين كنت قاعده مع شخص كان يساعدني بالتسويق وهو موجود هنا، حسن المسوي. فبعد اقول له حسن ابي اسوي كذي ابي اسوي كذي، كان يقول لي ايش رايك بعد ممكن تشتغلين بهالاشياء، ترى في مجال تصيرين مارثا ستوارت الخليج. فسكت وقلت له اوكي، وخليتها ورا بالي. مارثا ستوارت عمري ما بحثت فيها، اعرفها مثل ما كلكم تعرفونها. شو تسوي مارثا ستوارت؟ تطبخ، عندها شو، عندها كتب، بس هذا اللي نعرفه وظليت هذا اللي عارفه، ولا فكرت وايد فيها. بس كل ما مثلا ريلي يسالني فرح شو تبين تسوين؟ وين تبين تصيرين؟ اقول له والله يقولون اقدر اصير مارثا ستوارت الخليج. كملنا. فلما قالت لي حصه قلت لها خلاص راح يكون هذا محور السبيتش مالي اليوم، لان مارثا هي اكبر مثال على الشيء اللي احنا قاعدين نحاول نسويه، ان نتنوع في مصادر الدخل او نتنوع بمصادر والخطوط اللي ندش فيها تحت مظله الابداع. شنو الابداع؟ الابداع ممكن يكون في شخص يطبخ، الابداع ممكن يكون في شخص يغني، في شخص يرسم، معماري، مصمم. كل شيء نسويه جديد او نحاول نفكر فيه ممكن يكون ابداع. ممكن عن طريق تقديم خدمه، ممكن عن طريق تقديم منتج استهلاكي او منتج غير استهلاكي. فموجزا شنو مارثا ستوارت سوت وشنو هي؟ هل هي انتيريور ديزاينر؟ هل هي شيف؟ انترتينر؟ مقدمة برامج؟ هل هي كرافت ميكر؟ بزنس وومن؟ رايتر؟ ببلشر؟ شنو؟ هي كل شيء. مارثا ستوارت بلشت بالسبعينات، كانت قبل لا تبتدي او تنعرف كانت موديل وهي صغيرة، وبعدين قررت انها تفتح لها شركة كيترينج، ولقت شغف بالطبخ. ولما لقت هذا الشغف بالطبخ قالت ليش ما اسوي كتب طبخ؟ لان الناس تحب اكلي، فبعلمهم شلون انا قاعده اسوي هالكتب. فسوت سلسله كتب مهوله بالطبخ، من مقبلات الى شلون ترتبين طاولتك حق الاكل، الى المين ديشز وغيره. بعدين شرت بيت هي وريلها، ولقت في نفسها باشن ما كانت مكتشفته، إن شلون ترتب البيت. مارثا ستوارت لليوم حسب بحثي لما بحثت عشان أسوي هذا البرزنتيشن، ما سوت مشروع كامل انتيريور ديزاين، فهي لا تعتبر انتيريور ديزاينر، لكن عندها وايد برامج وكتب عن تدبير المنزل، ترتيب المنزل، شلون اسوي بيتي حلو. دشت بالورد، دشت بالاكسسوارات، دشت بورق الجدران، دشت بالبينت، دشت كل هالمجالات، بس ما للحين ما حد يقدر يسميها انتيريور ديزاينر. سوت لها مجله اسمها ليفينج، تتكلم عن كل شيء له علاقه بالحياه، من ضمن اهم شيء البيت. وكأم، وهي ما اعتقد ولا ام. المهم بعدين سوت لها برنامج ابتدت كطبخ، بعدين بلشت تسوي كرافتس، وكان برنامجها جزء من برنامج، وتوسع وصار برنامج كامل حقها. عقب ما دشت بالكرافتس والدو ات يور سيلف، ما قالت انا اعرف بس اقدم هالاشياء واعلم الناس شلون يرتبون بيتهم، واذا عندهم اباجوره قديمه شلون يجددونها وهالاشياء. لا، قالت بسوي لي خط انتاج كامل للتولز مالت الكرافتس. فاليوم تلاقون صمغ مارثا ستوارت، تلاقون مقص مارثا ستوارت، تلاقون اوراق ملونه مالت مارثا ستوارت. فكل شيء واحد يحتاج عشان الدي اي وايز صممها بنفسك، عشان يترتب بيتها تحت اللي هي العلامة التجارية اليوم اسمها مارثا ستوارت. دشت وتعاونت مع أكبر الشركات، وول مارت وغيره، سوت لها خط كامل بالإكسسوارات المنزلية مثل الأواني والصحون تحت مارثا ستوارت. صممت مطابخ تنباع في شركات كبيرة وميجا ستورز بمسمى مارثا ستوارت. صار عندها برنامج تلفزيوني، صار عندها برنامج إذاعي، تعاونت مع شركات للتشطيبات المنزلية، سجاد باسمها، وول بيبر باسمها، أصباغ باسمها، وكل هذا بالإضافة إلى كتب مستمرة.
وطبعا ليش حاطه انا حيوانات اليفه؟ لان هي عندها كلبين، ولان الناس قاموا يحبون حياه مارثا ستيوارت، يدخلون وايد في حياتها. واليوم مع الانترنت كل معروف وكل واحد معروف ممكن يدخلون بتفاصيل حياته. قامت سوت خط كامل للحيوانات الأليفة تحت مسمى مارثا ستيوارت. اوكي، ايش راح اتكلم اليوم عنه؟ قبل لا اتكلم عن انا شنو سويت، حبيت ابحث منو في ناس بالريجن مالتنا ممكن يخطون خطوات مارثا ستيوارت. هل هم بلشوا يفكرون نفس طريقة مارثا ستيوارت؟ أول ناس، وكان وايد صعب إني أفكر فيهم، هذا شيء شوية كان يعني محزن إن ما عندنا ناس متعمقة ومتفرعة، بس إيجابي لأن أرضنا خصبة. فإذا إحنا للحين ما توسعنا هالكثر ففي مجال كبير كل واحد يتوسع في مجاله، سواء كان طباخ، معماري، مصمم، رسام وغيره. الأشخاص راح أتكلم عنهم هدى بيوتي، بيبي حياة، وعلامة تجارية كويتية اسمها نبتة، قائمين عليها عائلة كاملة. وبعدين راح أتكلم عني. هدى بيوتي تعتبر سوشيال ميديا فينومينا. اوكي، ممكن الناس تقول اوكي هذه سوشيال ميديا وش لا علاقه بالموضوع، لكن هدى بيوتي ابتدت بالبدايه قبل السوشيال ميديا، ابتدت ببلوج لما كان في بلوجز، وكانت تتكلم عن الجمال والاشياء اللي يهتمون فيها البنات من شعر وسكن وغيره. وبعدين صارت ميك اب ارتست، بس ما وقفت كميك اب ارتست بس. اليوم هي المصدر حق اي معلومه ممكن اي بنت تحتاجها بالجمال. اليوم هي تعتبر واحدة من أكبر وأقوى 20 بيوتي بلوجرز بالعالم، فما عادت هي محلية بس. هدى بيوتي أصلها عراقي وعايشة بدبي، فما صارت محلية، صارت عالمية. هدى بيوتي اليوم عندها خط إنتاج كامل للمكياج تحت اسمها، ما ينباع بس بدبي، ينباع بالعالم كله. فإحنا اليوم ما نستصغر أي شيء، كل شيء ممكن نتوسع فيه ونكبر فيه وندور لنا مجالات وفرص مختلفة تحت الباشن، الشغف اللي الواحد عنده. هدى بيوتي عندها شغف بالجمال، نمته. الشخص اللي بعدها بيبي حياة. بيبي حياة كويتية، عندها شغف ممكن أسميه جمال من نوع ثاني. بيبي بلشت من بيتها تقدم هدايا، تسوي هدايا وتوزعها حق الناس اللي يبون يهدون أهلهم. بعدين دشت بالبيكري، صار عندها بيكري اسمه نوفمبر، تبيع فيه حلويات وكيك. ما وقفت هني، قامت تحب الجفتنج، فليش ما اسوي لي جفتنج كمباني؟ فصار عندها بيكري، صار عندها جفتنج كمباني، صار عندها ورد، لان تحتاج الورد حق البيوت، تحتاج الورد. هم ان هي ويدنج بلانر، تصمم عروس، فصار وجود الورد بزنس مهم حقها. اليوم هي ما هي سبلاير ورد، ولكن بالمستقبل عندها بلان انها تكون سبلاير للورد، فصارت عندها بيكري، عندها جيفتنج، عندها فلاورز، عندها اكسسوارات منزليه تحت مسمى مصمم الاعراس. ما قالت انا بس اصمم اعراس واوقف واقعد، لا، صار عندها اثاث كامل قابل للتاجير حق الاعراس. فممكن هي ما تصمم العرس، لكن الناس تاخذ اثاثه وتاجره. اي مصمم خارجي يجي الكويت عشان يصمم عروس، هي ممكن تصير سبورت حقه من ناحيه الورد، تصير سبورت حقه من ناحيه الاثاث. فما قالت انا اخاف من ماي كومبيتيشن. هني وين اعتقد الانسان يطلع من قوقعته، لما يقول انا ما اخاف من الكومبيتيشن، انا اتعاون مع ماي كومبيتيشنز، انا افكر بكل الاماكن اللي ممكن احط ايدي وريلي فيها. فبيبي حياة احس ان هي مثال واقعي وموجود. شيء مختلف تماما، مو كشخص بس كعلامة تجارية. نبتة أسرة كويتية عندهم مزرعة، ومثل وايد أسر بالكويت في مزارع موجودة بالعبدلي أو وفرة، ينتجون منتجات يبيعونها بالشبرة والجمعية واتأفر، ويوزعون على الأهل والباقي ينقط. فبآخر ملتقى سمعت لهم قالوا إحنا ليش نخلي هالأشياء موجودة وما نستغلها؟ فعندهم مزارع شاي، فقاموا ينشفون الشاي، يحطونه في علب مثل هذه، قلاصات جاهزة للشرب، بس تحطون ماي وتشربونه بالشاي. بعدين ما وقفوا عن شاي، راحوا أنواع ونكهات مختلفة للشاي. ولما يتهبت الشاي حليب، قاموا وسووا لهم منتج جاهز من الشاي حليب. ولما يتهبت القهوة العربية أو غيرها من القهوة العادية، دشوا بكل هالمجالات.
ابتدوا في مواد ناشفة، الحين راح يبتدون بالمواد المثلجة، ياخذون المنتجات اللي عندهم في المزرعة يثلجونها ويحطونها على الشلفز بالجمعيات. لأنهم يشتغلون بالمنتجات الناشفة والمنتجات المثلجة، فمعناته هم لا يمكن يظلون بس محليين، فمعناته راح يتوسعون وراح يكبرون، وهذه العلامة التجارية الكويتية مفروض تصير عالمية خلال سنين قليلة. بعد هذا كله، إذا جيت بتكلم عن أنا شنو سويت وبلش أقارن مع مارثا ستوارت. أنا لما سويت بحثي عن مارثا ستوارت لقيت وجه شبه كبير. أنا ابتديت كإنتيريور ديزاينر وظليت إنتيريور ديزاينر بحتة، يعني كنت قاعدة داخل قوقعة التايتل هذا مالي، أنا مصممة. لكن من قررت أقول لا، أنا فرح ما لي علاقة بكلمة مصممة، لكن أنا عندي شغف بالتصميم، قررت أني أدخل في المنتجات وإكسسوارات المنزلية. أنتجت خط اسمه Pieces by فرح. نقدم كل المنتجات والإكسسوارات المنزلية والأواني المنزلية. بعد Pieces by فرح صار في تعاون معاي مع أبيات، فمثل ما مارثا ستوارت صار فيها تعاون مع وولمارت، أنا صار عندي تعاون مع أبيات، وأنا ميجا ستورز هني بالكويت. سويت مبخر خاص لأبيات تحت Pieces by فرح، والحين إن شاء الله في بعد كلام إنه راح نتعاون مع أكثر من جهة ثانية حق المباخر والإكسسوارات المنزلية. سويت برنامج تلفزيون اسمه تصاميم مع فرح. أول موسم حق برنامج تلفزيون تصاميم مع فرح، كنت أكلم وأوجه كلامي حق أصحاب البيوت، كنت أوجه كلامي حق المبتدئين بالتصميم الداخلي، فكان أغلب كلامي عن النصايح، معلومات عامة، تفاصيل عن الديكور. فكان صار في awareness. الناس قامت لما تشوف البرنامج تدري إن شلون بسهولة ممكن نجمل البيت، شلون بتفاصيل صغيرة ممكن نغير الشكل منه إلى، عن طريق فقرات اسمها قبل وبعد، فقرات اسمها تيبس، كان فقرات اسمها الكيو ان اي، الناس تسألني وأنا أجاوبها في هذا البرنامج، فكان موجه لشريحة معينة. بالموسم الثاني قررت أني أوجه كلامي لشريحة مختلفة، اللي هم الديزاينرز اللي ودهم يصيرون شيء، ودهم يسوون شيء. فقابلنا مصممين قاعدين يشتغلون في مجال الخاص مالهم، يعني شركاتهم بروحهم، عشان أسلط الضوء على المشاكل اللي مروا فيها كديزاينرز، شلون التعامل مع العميل، شنو المشاكل اللي شافوها بالمراحل اللي مروا فيها. ولما اخترت الديزاينرز كنت وايد مهم إن كل ديزاينر يكون مختلف على الثاني. اخترت ديزاينرز معروفين بأثاثهم، اخترت ديزاينرز معروفين بتصاميمهم المنزلية، اخترت ديزاينر معروف بتصاميمه التجارية، اخترت ديزاينر تشتغل من البيت ما عندها شركة، واخترت ديزاينر ما هي ديزاينر ما عندها شهادة، لكن دشتها بشغف وباشن ونمتها. فكان مهم عشان اللي طالع يحس إن هذا المجال مفتوح للكل، وكل واحد يقدر ينجح فيه، وكل واحد يقدر يبدع فيه، والمجالات ما هي محتكرة إلى أن نصمم بيت بس ولا نصمم مطعم. أنت ممكن تسوين كل شيء تحت الأمبريلا مالت الديزاين. إذا أتكلم عن نفسي الانتيريور ديزاين، عندي شركة تصميم، عندي شركة تنفيذ إكسسوارات منزلية وقسم نجارة بالكامل، عندي برامج تصميم، أقدم دورات. حالياً أنا أقدم دورات أوفلاين، ولكن بالمستقبل راح أقدم دورات أونلاين لشان نوصل للعالم، ما نكون محليين فقط. عندي بلوج هذا ممكن الواحد يدخل يلاقي مقالات أكتبها فيه، إن شاء الله راح يصير فيه دليل تدشون تشوفون الأشياء اللي راح تشترونها، من وين تقدرون تشترونها. كل هذا حالياً محتكر حق الكويت، لكن البلان مالي إنه راح يصير في دليل خليجي، دليل للكويت، للقطر، للسعودية، للإمارات، لعمان وبحرين. حتى برنامج تصاميم إذا ما قدرت عن طريق التلفزيون إني أغطي دول الخليج كلها، راح يكون عن طريق اليوتيوب شانل مالتي، إنه يصير عندي بلاي ليست خاصة لكل دولة، مثل ما سويته بالكويت. قابلت مصممينها، دخلت محلاتها، دخلت مشاريعنا، مطاعمنا، بروح أقدم هذا كله بالخليج عشان يكون الموضوع أكبر وأوسع. فإذا لقينا وجه الشبه بينهم كلهم في We Impact Society، إحنا نأثر على المجتمع. من ناحية المجتمع أنا عندي شريحة كبيرة من متابعيني بنات وصبيان يتراوح أعمارهم بين 8 إلى 13 سنة. فلما ألاقي هذا النوع من الناس اللي قاعد تتابعني، والأمهات يقولوا لي بنتي تتابعك، بنتي تشوفك، أحس بمسؤولية اتجاههم. فلازم
اقدم دورات حقهم، لازم اتكلم بلغتهم. بعض الاشياء اللي ودي اسويها كتب تكون موجهه لهم، عشان لما الاقي هذا الطفل اللي هو في اقوى وقت انه يتاثر، انه يشوف انه في هذا الشغل او هذه المهنه مستقبل. للاسف بالفتره الاخيره كثير كانوا يقولون امي ودي ادرس تصميم داخلي، بس امي تقول هذا المجال ما له مستقبل. لا، انا اكبر مثال ان هذا له مستقبل. في مليون شيء ممكن احنا ندخله ونبني نفسنا فيه، ويكون ما له علاقه بس ب الديفينيشن اللي عندنا يا عز انتيريور ديزاينر. انتيريور ديزاينر يصمم بيت او يصمم مساحه. انتيريور ديزاينر يسوي وايد اشياء. احنا وي امباور الكيدز، البنات انهم يصيرون شيء، وي امباور الامهات انه ممكن ما اذا انا ما عندي القدره اني أنا اعين انتيريور ديزاينر، انا اقدر اسوي بيتي حلو، اقدر اسوي بيتي مريح. احنا نغير البيهيفيرز، ان شوي شوي التفكير يتغير اتجاه هذه المهنه. حتى الصبيان ممكن يحسون انه ممكن هم يشتغلون فيها، مو تحت بس منطلق شباب، منطلق ديزايننج البيوت، مليون الف شيء. احنا we create products، ممكن we create services، وطبعا الاويرنس. كل الاشخاص اللي ذكرتهم انا متاكده ان هم ما حتى وصلوا ل 10% من الاشياء اللي يبون يوصلونها. على هالورقه انا حاطه الاشياء اللي ودي اسويها، ومتاكده ان في وايد اكثر، لان كل يوم افكر باشياء جديده. شو الاشياء اللي اقدر اسويها؟ اقدر اسوي كورس اونلاين وكورسات اوفلاين، كتب اونلاين، كتب مطبوعه، كتيبات صغيره تتوزع فيها افكار عن التصميم وفيها تبس ونصايح. اسوي دليل انتراكتيف، اسوي استشارات لاصحاب البيوت، اسوي استشارات لاصحاب المشاريع اللي هم ديزاينرز. ادخل بالكرافتس، ادخل بالدي اي واي، اتفرع فيهم اكثر بشوز وكتب وغيره. اقدر اسوي برنامج تلفزيون اوسع، برنامج تصاميم يكون انتراكتيف. ادخل باكسسوارات المنزليه، ورق الجدران باسمي، وسجاد باسمي، واكسسوارات ومخاد وغيره. اقدر اصمم سوفت وير. منو احد اكثر من الانتيريور ديزاينر يعرف شنو اللي يحتاجه الشخص عشان يصمم بيته؟ ليش ما نخلق سوفت وير سهل يوزر فريندلي حق اصحاب البيوت انهم يجون ويصممون بيتهم؟ اخر مره شفت في ابلكيشن بس نصور الطوفه وهو بروحه يقيس الطوفه ويقيس مقاسه. ليش هالشيء ما نسويه؟ ممكن نسوي اونلاين جيمز، العاب بالتصميم. ممكن نسوي اونلاين شوبينج وهو طبيعي. انتيريور ديزاين كامبس، شيء صيفي حق البنات والصبيان يجون يشوفون حبهم هل هو فعلا للتصميم الداخلي مثل ما تخيلوه او لا. ممكن اسوي انتيريور ديزاين اكسبوز، انتيريور ديزاين كارير هوستنج حق الناس اللي تدور مصممين، وحق الجامعات يجون يستقطبون طلاب. بالاخير ممكن اصير كونسلتنت حق قسم التصميم بالجامعه، ممكن ادرس بالجامعه، وممكن اسوي جامعه. شكرا. تسوين جامعة؟ ليش لا؟ أنا أول واحدة. هذا ساندويتش كل شيء بسوي، أنا بشتغل بزين، أنا زين. أبي أدش. لا أنتم مبدعين. لما أنا أسمع شباب كويتيين وأمثلة كويتية، وأتوقع الكثير منا هني أكيد يوافقني الرأي، يشعر بهذا الفخر. الحين إحنا راح ناخذ أسئلة. وين نبلش؟ نبلش هني. في ناس بيسموكي زها حديد الكويت. واو. وفي ناس بيقولوا انه ممكن تعملي برودكت ديزاين، كمان الاختراعات وبراءات الاختراع تعمليها برودكتس وتصمميها. فرح، كيف قدرتي تكوني زوجة، صاحبة مذيعة، عندك برنامجك الخاص، وما شاء الله عم تعطي دورات، بدك تفتحي جامعة لإلك، وانت قايلة من توك السنة الماضية انه كمان بدك تفتحي تعليم خصوصي بالتصميم. بنفس الوقت تقدري تكوني مثل النحلة بين هيدول كلهم من غير ما تقصري بولا شيء. وشغلة تانية، شو بتحسي انه تعليم التصميم او الهندسة بالكويت او بالعالم العربي محتاج لحتى نربط النظري بالعملي، ويقدروا ينزلوا الطلاب ميداني ويحسنوا؟ يعني بنشوف مثلا جمعية المهندسين الكويتية بيعملوا من فترة لفترة معرض خريجين كلية الهندسة في التصميم الداخلي، وبيطلعوا اشياء بتعقد. شو في برامج ممكن انت تعمليها كمجتمع مدني او كجامعة تقدر تعملها
لتحضر الطلاب للحياة الواقعية. Thank you. شكرا. باخذ السؤال الثاني اول اجاوبه. مثل ما قلت ممكن احنا نسوي الكامبس الصيفيه هذه حق الناس اللي الحين ما دشت الجامعه تكتشف نفسها. اللي داش بالجامعه ممكن هني بالكويت في مساحات وايد لو طالعينها تقولين هذه يعني التصميم مالها عالمي، يروحون ويسوون كريتيكس هناك، يشوفون شنو التصميم، شلون تفكروا فيه، شلون اشتغلوا عليه، ياخذون العلم من واقع، انه يروحون ميداني ويشوفونه. طبعا معارض هذه مهمه، يكون المعرض ما يكون محتكر بس حق مواد تشطيب. المعرض هذا يكون فيه اقسام التشطيبات، اقسام الجامعات، اقسام الشركات اللي تقدم دورات، اقسام المصممين نفسهم يعرضون اعمالهم، ومنها يدورون حتى موظفين هم يشتغلون فيهم. فالمجال وايد كبير وممكن طبعا ان ننمي عليه. لكن احنا اليوم بالكويت كتصميم داخلي اذا تفكرين فيها، هل احنا عندنا جمعيه خاصه؟ لا، احنا تحت الفنون. فهذا الشغل قبل لا نفكر بهذا الشيء لازم نفكر شلون احنا نثبت وجودنا ويكون عندنا جمعيه خاصه حق مصممين داخلين. للحين احنا ضايعين كانه فور ايفر راح نقعد انت مهندس، لا انت مو مهندس، شلون تكتبين قدام اسمك مهندسه وانت مو مهندسه؟ فخلينا نحل هذه المشكله اول هني بالكويت وبعدين نشوف المجال الثاني. لما تكلمتي عن الشغل وشلون ارتب نفسي بينهم، مثل ما ذكر اخوي محمد، التيم، الفريق. لازم الشخص يكون عنده فريق يثق فيه، فريق يعتمد عليه، والاهم هو شخصيته قابل انه يوزع الشغل، تو ديليجيت. انا ممكن يصير عندي كل الفريق اللي ابيه لكن ما عندي قدره اني اي ديليجيت، اعطيه الشغل بس اركض وراه، راح اتعب، ما راح اقدر. بس لازم يكون عندنا فريق اعطيه الشغل وراقب من بعيد. فهذا كله اكيد مو بروحي انا سويته، ما فقدت تركيزي. طبعا لازم كل فتره وفتره اركز على شيء، اوقف على ريله بعدين اركز على شيء ثاني، وبعدين اخلي عيني موجوده على الشيء اللي الحين اوريدي واقف وماشي. فرح الحميدي، يعطيك العافيه وشكرا لطلاقه لسانك ولشغفك. شكرا. بس بتمنى منك انه يكون امامك فرح الحميدي مو مارثا ستيوارت، ويعني الالهام من شخص جميل جدا، ولكن انه انت عندك المقومات انه تكوني فرح الحميدي، مش تقارني نفسك. طبعا لا انا ما بس هذا يعني تنبيه بسيط، لانه لكل انسان روحه الخاصه. طبعا شكرا. مارثا ستيوارت لما اطالعها اقول ابتدت يوم كانت 1970 وانطلقت يعني 70 للحين تقريبا 40 الى 50 سنه. فلما اطالع مارثا ستيوارت اقول حق نفسي اذا مارثا ستيوارت من غير انترنت، من غير عالم سريع، من غير العولمه اللي احنا فيها نجحت، شنو انا اقدر اسوي بالعالم اللي انا فيه الحين؟ فهي موجوده كالهام حقي وبوش حقنا كلنا ان نشتغل. عندنا سؤال اخير، تفضل. شكرا. وينه؟ هني. الصف. انا سعيد وجودي معاكم. انا طالب رفاعي. انتم جيل كثير مؤمل عليكم. انا سعيد ان انت والزميل اللي قبل الشباب، يعني حتى المذيعه الاخت قالت عمرها 26 سنه، يعني لسه في بدايه حياتكم. عندنا اشكاليه الحقيقه في المجتمع الكويتي ان هذا الجيل مش ظاهر. مش ظاهر. هذا جيل مخفي. انت تشتغلين بشركتك ما حد يدري عنك. انا اول مره اسمعك واحده اسمها حصه الحميدي. ايفن انا مع all the time يعني ازعم ان انا موجود بالساحه. اعتقد اكو هم اساسي عندكم هو انتم شلون تفكرون توصلون لاكبر شريحه من الناس. اول شيء علينا ان نعترف ان الابداع شيء شخصي. انت ممكن تعلم واحد يصير مهندس. صح. انا اوريجينالي سيفل انجينير. انت ممكن تعلم واحد يصير مهندس، ممكن تعلم واحد يصير طبيب، بس ما تقدر تعلم واحد يصير رسام. اكو سامي محمد واحد، عندك 10,000 واحد اسمهم الكويت عبد الله، بس اكو عبد الله الرويشد واحد، وهذا اذا راح صار مشكله، مثل ما راح خالد النفيسي. من وين تجيب خالد النفيسي ثاني؟ اذا علينا ان نعترف بدايه كيف يمكن ان ينمى الابداع بالانسان، من وين ياتي هذا الشغف بالمعرفه. الان ما عادت القضيه هي ان انت تبي تسوين جامعه او ان انت تبي تسوي ماركه معروفه. الاشكال الحقيقي كيف يمكن لحصه او لمحمد او لزميلتنا المذيعه ان تنتقل من ما هو
أسري محلي كويتي خليجي عربي عالمي. وأنا أعتقد هذه الخطوات أساساً تعتمد على أن كيف يمكن أن يبني المجتمع مبدعاً. ليس هناك في الكويت جهة تتبنى هذه المواهب التالنت. في مؤسسة الكويت التقدم العلمي أكو جهة ما الآن تحتضن بعض المواهب، بس إحنا الحقيقة إشكاليتنا مثل ما تفضلتي، أنا من أيام زكريا الأنصاري أكو إشكالية نسوي جمعية للمهندسين المعماريين ولا نظل نعتبرهم مهندسين. علينا أن نتجاوز هذه الإشكالات الصغيرة. صح. وبالتالي أنا أعتقد أهم شيء ممكن نسوي نقاط. طبعا شكرا جزيلا للأخوة الأفاضل يعني على رأسهم زميلتنا حصة الحميضي في نقاط أن تتيح فرصة لكم. بس أكو إشكالية كبيرة، أقول أنتم مغيبين عن المجتمع الكويتي، أنتم مغيبين عن الصحافة الكويتية، أنتم مغيبين عن القنوات الفضائية. كيف يمكن أن يتعاون مجموعة مبدعين، كتاب، روائيين، نقاد، مهندسين، ديزاينرز، عشان يكون لهم حضور في المجتمع؟ إحنا مجتمع محبط لأن أساساً معتمدين أن مجلس الأمة منه يتهاوش مع بعض. السياسة تطغى على كل شيء في هذا المجتمع، لذا انخفض سقف الثقافة وانخفض سقف الفنون. المجمع الثقافي، مجمع جابر الأحمد الثقافي، اسمه ثقافي، مش مهمته يسوي حفلات، مهمته يسوي ثقافة. الحفلات جزء من هذا وليس هي ليست كل هذا. بالتالي أتمنى أن يكون هناك شيء من التعاون بينكم، أو كيف يمكن خلق جمعيات، كيف يمكن خلق تعاونيات، كيف يمكن خلق مكان ما يصل بهذا الرسالة إلى أكبر عدد. آسف طولت عنك. لا مو مشكلة، شكرا. في بوينت مهم قلته أن الإبداع يكون بالشخص، ما تقدر تعلمه. وأمس الأخ بدر الخرافي تكلم عن الإبداع ومتى البيك مال الإبداع عند الإنسان. أنا شخصياً تفاجأت أنه 5 سنين. فإن ناخذ ناس بعمرهم 20 و30 و40 سنة ونحطهم تحت مجلس ولا مجموعة ونبدي نعلمهم الإبداع، يمكن 70% منهم راح يكون متأخر. أعتقد الإبداع يبلش من المدرسة، الإبداع يبلش من الحضانة. شلون الحكومة الكويتية بوزارة التربية تبدي تغرس هذا الإبداع عند الأطفال عشان يطلع بدال 10% مبدع و90% محتاج أحد يشغله لما يصير عمره 30 سنة، إنه يطلعون 90% مبدعين. وبعدين هذه المجالس ولا هذه المجموعات هي اللي تبدي تستثمر فيهم. فأعتقد هذا رأيي.